السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، محبي ومتابعي عادل فتحي في كل مكان. النهاردة بقول لكم الرجيم بتاعي بعد ما خلص. النهاردة يوم الجمعة. الحمد لله على خير بإذن الله. النهاردة يوم 24/6. أنا كنت عامل الرجيم يوم 10/5، يعني مر عليه تقريبا 44 يوم الآن. هرتاح لمدة أسبوع لحد يوم الجمعة اللي جاية زي النهاردة، لأن بنتي طالعة الحج. ما تنسوش اللايك الأول والشير فضلا وليس أمرا. وإن شاء الله هقول لكم بقى ال 45 يوم أنا خسيت فيهم الحمد لله 19 كيلو، وهرتاح لمدة أسبوع وهنتكلم فيها ونبدأ تاني مرحلة تانية، ونتكلم على إن إزاي أنا اكتشفت ابو حسناء او التمثيليه الهزليه اللي هي بتتعمل. وعلى فكره التمثيليه دي مش وليده من اسبوع ولا 10 ايام، دي وليده من سنه واتنين، بس انا ما كنتش متابع. في ناس هيقولوا لي طب ما انت كنت قاعد لشجره الدر وطول شجره الدر. ده كان حاجه اسمها كوميديا سوداء او اسقاط، يعني اسلوب نقد ساخر. انتوا بقى البراهن على ذكاء وفطرة متابعي عادل فتحي بدون الإساءة وبدون الأسفاف. واضح وضوح الشمس أبو حسناء وهو على غطا الحلة في فيديو، وده موجود في عالم روبي واليوتيوب، قناة نقد زميلة، يعني هي زي بناتي يعني اللي هم في اليوتيوب. وايضا الفيديو التاني او نزلت او هتنزل برضه نفس صوت ابو حسناء وهو بيكلم ام حسناء وهي في حاله ارتباك، بيقول لها حط ملح ما حطش ملح. وهيطلع برضه في اي بس يقول لك انتوا بتتكلموا عن ايه؟ انا غطى الحله ايه؟ تجاهل تجاهل. انا ده مش زعلان منه على فكره، كون ان هو بيتجاهل على الناس الاذكياء. هنقدره ان هو عنده جيش جرار من المتابعين. بس الناس دي هل مغيبة، ولا هي عايزة حد يضحك عليها، ولا هي فرحانة بالضحك، ولا هو عارفة ان هو ضحك ومسلسل كوميدي؟ انا ما اعرفش. في قنوات جميلة جدا في اليوتيوب ومش واخدة حظها، وفي قنوات بتكذب، بتتنفس، بتتجرح كذب ومشاهداتها عالية جدا. طب انا معلش محدش يزعل مني، انا كيوتيوبر لما الاقي انا نفسي بقدم محتوى جيد وما بيجينيش مشاهده، طيب لما باجي اكذب بقى على المتابعين واقول لهم انا هطلق مراتي، انا خلاص عايز اتجوز، رشحوا لي يوتيوبر اتجوزها، طب فلانه لا مش عايزين نجيب اسماء، ارمزوا لها بسين، طب اول حرف منها سين وتاني حرف واو وتالت حرف عين. دخلنا في اسطوانات مشروخه، وعادل فتحي سعيد ولا هيتجوز ولا ده انا بضرب لكم امثله. او انا هبيع الشقه وانا عايز ابيع مش عارف ايه، انا حصل لي ظروف، انا مضطر ان انا هاجر، كلها اسطوانات مشروخه. بس هم للاسف بيدونا حاجه وحشه جدا على الاسره المصريه والتفكك الاسري. حد يقول لي هل ده تخطيط شجره المر، او آه ابو حسناء بيشبهني لما احنا قلنا عليه هو رياض الاصابجي، وهو بيقول لي اسمه هو بغباوته الله يرحمه بقى رياض الاصابجي وضحكته الشهيره، هو ابو حسناء بغباوته ما تضحكش يا عم، اضحك ضحكتي. تبص الاقيني بقيت زي رياض الاصابجي، مع انه لا شوش عطيه يعني لو تفتكر انا عارف قناه النقد هتسلخني. لا حول ولا قوه الا بالله. ام حسناء ست رفيعه غلبانه خالص خالص. بص فرختين بطتين وزتين، بط كامبل، بط بكيني، بط مسكوفي، بط سوداني، ما تعرفش اي حاجه ولا في اي حاجه. هو راجل، هو كان شاويش في الاسعاف يعني. التاني شاويش عطيه كان لسه شاويش في الطيران، وده شاويش ولا هو بغباوته. لكن رأس الأفعى مش هقول اسمها برغم صغر سنها لكنها خطيرة.
رأس الأفعى المخطط دي أنا أديها بقى تفوق على أسامة أنور عكاش، أديها على وحيد حامد، أديها على أي كتاب عملوا سيناريو. دي سيناريو من أعلى. هي اللي خططت ونزلت ومشيت والسحر، وتعمل لي عمل على خف جمل، وعلشان أخفه مش عارف إيه لازم الجمل يهز ديله، وكل الجمل ما كان بيهز ديله ألاقيني بتنطط وانزل من بيت الساعة 2 بالليل. كل ده نصب واحتيال على المتابعين بهدف المشاهدة ولا حاجة غير المشاهدة. وكلهم مشتركون بما فيهم الكل من منكم، كلكم كاذبون وكلكم. وحد يطلع يقول لي لا، حد يطلع يدافع، هيقول لي ما انت كنت بتدافع عنهم. يا جماعة دي بقى قلنا نقد ساخر، اسقاط. انا بعمل اسقاط من يوم الملكة نور، انا بعمل اسقاط. البنت بتاعت كفر الدوار اللي راح لها باتفاق ولابسه لي الشده ورا ظهرها، وقلت انها بتفكرنا ب 25 زفت والطوب اللي عليه. كان انت حد يروح كده، واحده جده تروح بشنطه كتاف فيها زمزميه وشده قتاليه وتعيين خفيف وفيه يا جماعه، وهو قاعد في المنتزه وقاعد في المعموره الشاطئ وفي شارع النصر وفي شارع المحبوبي. هنضحكوا على بعض. تمثيليه هزليه للاسف الشديد، لان اليوتيوب طلع ان هو يعني مش عايز اتكلم ايه واقول ايه، حاجات تانية هنبقى نتكلم فيها في مرات سابقة. بالنسبة للرجيم بتاعي عشان اخلص، انا رجيمي كنت بفطر الصبح علبة زبادي او علبتين زبادي دانو بمعلقة عسل، ومفيش اي حاجة غير كده. بعدها بثلاث ساعات كنت بتغدى مثلا الساعة 10 الصبح، 10 ونص، 11، مش اكتر من كده. لازم بروتينات، لازم. انت ما معكش فلوس تاكل بالطين لو القلب سليم، ربع فرخة أو سمكة بوري ربع كيلو، أو سمكة بلطية ربع كيلو مشوي، أنا بتكلم مشوي، أو ربع أرنب، أو كتكوت شمرت نص كتكوت أو كتكوت، أو جوزين حمام بس ما يكونش أحجامهم كبيرة، أو جوزين جوز حمام سوري يعني حمامتين، أو جوز سمان. يعني المهم علبة سلمون وتفضي الزيت اللي فيها. المهم لازم يبقى بروتين علشان يسرع عملية الحرق وعلشان يشبع بطنك وما تكترش. وطماطمية واحدة وخياراية واحدة، طماطمية واحدة وخياراية واحدة. هتقول لي ازاي ده الطماطم؟ علشان ما وسعش المعدة بتاعتك. انا خايف اوسع المعدة الظهر، تيجي بعد كده بالليل عايز تاكل. الصبح بالحق هقطع نص تفاحة اكلها ونص تفاحة برضو في العشاء. فاكهه، ما بحبش التفاح 4 حبات فراوله الصبح و4 حبات فراوله. ما بحبش الفراوله 4 حبات مشمش الصبح و4 بالليل. ما بحبش المشمش حبتين خوخ الصبح وحبتين خوخ. ما بحبش بطيخه. ما بتحبش بقى انت تحب ايه بقى؟ اي حاجه بقى. الله، نبعد بس عن العنب والتين والموز والبلح بس في الفاكهه بتاعتنا. ده بالنسبه للغداء. و3 معالق رز، 3 معالق رز او 3 معالق مكرونه، او مشوي، او 3 معالق شعريه، او ربع رغيف عيش فقط، ربع رغيف عيش فقط في الظهر. يبقى ده وجبه الغداء. العشاء زي الصبح بالظبط، والساعه 5 اخيط. طيب انا هشرب ايه واعمل ايه وكلام من ده؟ انا عايز، انا بحب القهوه وبحب الشاي. اشرب يعني، اشرب شاي دايت سكرين بس لمده شهر ونص، شهرين، لان السكرين ده بيعمل هشاشه في العظام، اللي هو البرشام او التحليه، السكر اللي هو الدايت يعني. ماشي. بالنسبه للقهوه ما ينفعش انها تتحلى بدايت، تروح تعمل لك فنجان قهوه مره واثنين وثلاثه واربعه بس بنص معلقه، يبقى على الريحه. انا النهارده خلاص هو ده، اشرب قهوه فنجان واثنين وثلاثه. طب انا بحب الشاي الاخضر، طب انا مش عارف ايه القرفه مع ايه لانها بتسرق. يا عمي ولا تحط، خيط بقك زي انا ما قلت وسيبك من الكلام الفاضي ده. طب هتيجي للمغرب، هتيجي بقى بعد كده. انا خلصت دلوقتي، النهارده يوم الجمعه 24/6، خسرت 19 كيلو. هريح اسبوع، مش 48 ساعه. اليوم الجمعه اللي جاي هبدا رجيم تاني من 1/7 ل 15/8. هبغي ان انا اجيب 11 كيلو عشان اصل ل 30 كيلو في خلال 3 اشهر، بدون تعب، بدون ارهاق، بدون اي شعور باي ملل. بدعو ربنا وبدعوكم انكم تدعوا لي ان ربنا يقويني. انا مبسوط وكل حاجه، بس برضه ال 19 كيلو ما جابوش اللي انا عايز اجيبه. فانا محتاج 11 كيلو ان شاء الله هجيبهم في 45 يوم. هرتاح اسبوع. طب هرتاح هتاكل ايه بقى محشي بقى وهروح اتفرج على ابو جنى واتفرج على ام لا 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 لا.
لا، بس انا مثلا كنت محروم من الشيبس، هاكل لك الشيبس، الدولسي، الايس كريم، يعني هاكل ايس كريم، المكرونه وكلام من ده، اكل لي طبق مكرونه، الشعريه اكل لي طبق شعريه، طبق محاشي ورق عنب اكل لي طبق محاشي ورق، ما انا كنت باكل فراخ ولحمه، مش وحشاني الفراخ واللحمه، اي حاجه كانت وحشاني هاكل منها، بس يعني ايه، باكل طبيعي مش بفطره لمده اسبوع، بحيث ان انا اعمل خلل لجسمي، ان هو لو معترض ولا حاجه هضحك عليه واقول له ان هذا الشخص اللي عمل رجيم ضرب الرجيم ومش هيرجع، فيبدا المنع في الخسيه، يروح سايب نفسه، اروح ضحك عليه من يوم الجمعه اللي جايه كمان اسبوع واخس ال 11 كيلو، بدعواتكم ليا وتشجيعكم ليا باذن الله اوصل الى المثاليه. ابو حسناء، لو زعلت مني، انا ما غلطتش في اشخاصكم، لكن انا اكتشفت، قول لي لا مش احنا، قول لي ده مش صوتي، قول لي ده مش صوت الشاويش عطيه هو بغباء